خرير النهر وموج البحر، حفيف الشجر وشدو الطيور ونفح الزهر، وعبق النسيم إذا ما عبر، وقطر الندى وزخ المطر، وطيف الغمام وسرب الحمام، ونجم تحلى صفاء الدرر. لكل أولئك بقلبي أثر، يزيل الكدر ويمحي الغبر، وينعشني في زمان الضجر، ويمتع عيني بأبهى الصور. وكن امرأ إن أتوا بعده يقولون مر وهذا الأثر. أفي زمن يكتسي بالصعاب وزمن التأرجح والانكباب، أأترك أثرا بأرض يباب تغطيه سحب الأسى والضباب؟ فأنا أثر فأنا أثر فأنا أثر. بزمن يعج بشتى المحن وتعصف فيه رياح الفتن، بزمن ملاهيه تمحي الأثر، طموحي تعرقل فيه اندثر، وطيس الشرور حمى واستعر، فصرنا نذوق لهيب الشرر. أأترك أثرا وكيف سيظهر هذا الأثر؟ مهلا أخيه، تأملي حينا في هذا القمر، يشع بنور يريح النظر، أليس بوسط السواد يقيم في عتمة ليل حلوك بهيم؟ ولكنه قد أضاء الدنا بوجه أغر يزيل العنا، فأبقى ضياء وأبقى سنا، وهذا أثر ونعم الأثر. وهلا تأملت وقع المطر يحل رويدا في تلك الرمال، فينبت زهرا بديع الجمال، وروضا زكيا وريف الظلال، ويهطل فوق الربا والجبال، يفتت صخرا صلوبا محال، وهذا أثر. فهلا أخيتي لك من أثر؟ تعالي معي، وعي واسمعي حديثا يقول: كل من سار على هذه الأرض ترك أثرا وعلامة تدل على مروره عليها، فإن سرت على الرمال بدت أثر قدمك، وإن تجولت في حديقة ظهرت علامة طريقك. ما أحلى أن يجد الإنسان في صحيفته حسنات لم يتعب فيها، وأن يملأ ميزانه بطاعات عملها غيره، وأن يرتقي درجات الجنة بعد أن يواريه التراب، وذلك بأن يكون مسخرا في خدمة دين أحبه ولطالما اعتز به، فيدل التائهين ويعين المحتاجين، فيترك أثرا أينما حل، فأنعم به من غيث وطل. أخيتي، فإذا كنت تعلمين يقينا أن أثرك لن يضيع ولن تطمس معالمه، بل سيبقى محفوظا عند رب لا يضيع أجر من أحسن عملا، فلم التردد إذن؟ اتركي أثرا اتركي أثرا اتركي أثرا، ولتكن هذه النقطة نقطة الانطلاق.